حتى دازت لنا على المسلسل الامريكاني، ما عطاتنا حتى شي détail. والو. دازت عليه مرور الكرام، ما شافتش السفينه، شافت الكاميرا الامريكاني. شنو الموضوع ديالو؟ شنو الحاجات اللي فين يدوز؟ هذا الصراحة saison الثانية ديالو. Donc نقدر نسبويليكم على ال saison الاولى، تقدروا تكونوا عرفتوا No Man's Land. ما عرفتوش، mais نقدر نشوفو نعرفو. ال saison الثانية ديالو غنمثل سوريه، ما غنمثلش مغربيه، by the way. ما كتشبه لهم شويه. غنمثل دور جاي. سورية. حارب وداك الشيء وغنتحارب والفراده. تباني فيه بزاف. Yes. شنو جاك الفرق ما بين التمثيل في المغرب والتمثيل فيه؟ فرق كبير صراحه، déjà من le genre ديال الفيلم، اكسيون، drame، ما فيهش كاع comique صراحه. Donc كنت اول مرة غنعيش شي تجربه بحال هكا، الفراده هازه فردي ديال بصح في يدي الله. وال système ديال التصوير كان صعيب، ياك؟ لا. زعما بالعكس، منضابطين ما في منضابطين service. بزاف. 6 غتكوني sur place، 6:15 في L'exact. ميك اب، 6:25 costume، 6:30 قدام كاميرا. كنشوف ديما، كنشوف تليفوني كنقول 6:30 انا قدام كاميرا، كيفاش داروا ليها ما عرفتش. واخا نوصل معطلة للساعة 6:30 انا 6:30 قدام كيبدا كاميرا. everyone. ديما Donc الامور عندهم ponctuel. مضبوطه. شي لواحد الدرجه. انت.